سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم لا إله إلا أنت سبحانك الواحد الأحد الفرد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد استغفر الله استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأولادنا من النار أجرنا من النار نسأل الله الجنة نسأل الله الجنة ونعوذ بالله من النار يا حي يا قيوم اللهم ارحم موتانا اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم
برحمتك نستغيث برحمتك يا ربنا يا كريم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا حي يا قيوم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وقراءتنا يا رب. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وتوبة قبل الموت وراحة من الموت وراحة من الموت وراحة من الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت وعفو عند الحساب والفوز بالجنة والفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار. يا سميع الدعاء ويا سميع الصوت تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم. وصل اللهم على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله يا رب. صلي وسلم دائما أبدا أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وصلى الله على النبي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.